سلام تعني هبلنا كبرات تخطاتلتنا بايتنا ميديا أيو بايتنا ميديا تأمنا أوانا ونزخنا حبريتان خبرات تخطاتلتا بمقرابتنا تفزلا ميديا أيام نشانلنا سبسكرايب شيرن لايكنا بمقبارك تتوابعنا بخبرنا عدم نايز علتك وزينا كامز سعب قريبالا جنرال ودو ورد بوتهدراوك حداتا خسيسا نفيدرال كسار حزيز أن حمار رحات دي اف مقالة سقومت تجميرم دحننات ايرتراب على جنرال تادس ورد مدنقص سقومتين أسأل بريزيدانت تقراي تفليتم كبرات تخطاتلتنا نايزي أمن أي كالوتن زرزر زينا خنسمعكم إنانا مكتتالكم دقيمنا بخبرنا عدم نشانلنا سبسكرايب شيرن لايك نايترسعون حجنا بزرزرام حوحات بدكتور دبرتسيان زمرح زنبرا ناي قدام كللاو منغست سلطانو خركب وسينو كاب قدمه تمال نكو جميرو اباقسم اخيبا ماخلاي كوميتي كسالت زو على حوحات تمالي اما سيو وعلو زما خوينو بوعل بريتوريا زتطاشه غزاوي ممحدار تግራይ زمن سلطان ابقيعو قدمه خوينات تግራይ زنبرا بهراو خللاو منغست تግራይ سلطان منغست خركب بابزح دمص كم زوسانه مجتات حبيرام اتوسانه ب39 دغاف 4 تقومن كلته دمص تابون كم زصدق زحبرو منجتاتنا لعلوت ازز سراويت تግራይ بزعبات وسانه مبره كوهابومنا اخصم تصويع مالهم لامد محبراو اخيبا جميرو مالهم ابتناي حبار اخيبا نتوسانه زيدغفو لعلوت ازز سراويت تግራይ وسانه كخلصو كم حسن وام تلخوتات كم زلو زتقلت أخينا بقدام منيستر أبي أحمد أصدقانات سلطانون حدا عمت زتنا وحل بريزدانت جزاوي من محدار تقراي اللي تنال جنرال تادس ورد أبتنا حوحاتن أز السراوي تقراين حبراو أخيبا كم زي الساتة فزرخونا يحوريتا يملكت تحوحات لو مزو السنة والسنة نتقراين أبناي كوينات من قد زمرحية قبلو حد نبارات أبلات مأخلاي كوميتيم أتود بسكفت أومي جليس وسانة حوحاتنا دكتور دبرتسيان بقطعتها بريزيدانت ديو كجبر ويس متعرراي كجبر جن صرح بريتاي ترخبن زلهم سلازة دما أب تقراي أب زساو من الزئتزل على لو تتهزر رأيه لسامون خو كم زخال زنقر زلاو خينو أب منكو فيدرال تقراين داقماين أب قجت كياتو دما خالق سقاط تفتيري ركب بوغن ناي فيدرال سوات دما تقراي لو من زيتسيام منغستين تتلعيلو ناو تقراي زلا أخ بجت أقلقلات مبرهات سلكن من قصاص أيار داو كام زبلو يفكرالو زد ما تزخب دوي دمانا بقجت زعتولو خبير قداي مخانو من جتات كاب تقراي قلتم ناي من محدار جنرال تادس ورد دقفت زخانو ناي ميديا سبات أبز حجي ساعات ود ورد سلطانو كاب قوزت زروت ساي كام زخاني نقرالالام ولاكو حجوان حادا نباراتا مرا رح تودبن والسنات جنرالاتنا وقون ود ورد مخانا ميقلس ألا منتحلواي خننبر مبزحتهم أبالات تودبن سراويتن سلطان ود ورد قارق زدليو كوينا مالهم أب كتما خصوم كوينا من زوسان زوسان أبالات ودب حوحات كعبز حج ساعات وسانة ومحيزة من مقالة وقعيزة سلطان جنرال تادس ورد خبق كم زقابرو ينقر لمالهم جنرال تادس ورد دما زخون يكون قجت كيف الدار سلطان خاركب كم زقباءتا نقير وكم زلون زرخونا يحبريتا يرد هاجراوي دحننات إيرتران جنرال تادس وردن مقنصال داقماي حسب مقراب فلقا ميديا حبيرهم هاجراوي دحننات إيرترا بمحاورة بيلون جنرال تادس وردن مقتال زقرب حسا ودك كم زخنا منجتات فلقا حبيرهم كبرت ميديا قليسهم كم حبريتاتهم منجتات جنرال تادس وردن بقلعن حبقون مسبل سقنا يسرح اللو نايز مرقا قصي أو ناي حد عمد شموت نتقراي منهم كي يسرحهم كاوع لبريتوريا وصان تدرادر حوحات زغلله شمت ركبني يقبراله كبلو تزاريبم هاجراوي دحننات إيرترا جنرال تادس ورد صمدو سميناويان كعنقف زتلأخيو سلازي كقتلالو ويلو زقربو حساب ات جنرال كل عالم برك قتل دليت المدبن كم زيلا بمحبار نتتل مورق كم استغبرا اتم وغنات قليصام دحري كاير زلا أخيبا وسانة مأخلاي كوميتي بوليتيكو أرص تقراي كغياريو زبالو اتم وغنات هاجراوي دحننات إيرترا بدليت صمدو سميناويان مسارت زقبرا حافشاو كتتلي قبر محلاو عمل كتام بقيتاچو أصفان كونريل عنبباز مرح زنبرا وتهدراون سبيلاون دحننات تقراي أبتو بوتان دحالو كالوت بسورتا تكيام عبلعليهم تدريبا مسارحو كم زلاو واسيخم قليصام እቶም ምንጭታት ምስመን ተላዚቦ ውድቅ ከም ዝገብሮን ምሕባር ፈቃደኛታት ኣይኮነን ዝበለት ሚድያ ከም እምነት ፈለገ ሓበሬታ ስለ ዘይንዓ ጥንቃቐ የድለ ክብል ግን እዚ ዜና ዘርጊሓላ بتوسخ مرحت تجري بهلخ عدد صلاة كيخانو زفلاليهم حسب الأجندان أصنعهم
حزبهم ربحات تግራይ قدميا هيبهم كسرحن كعرقون يصوع كبل ونان ات ميديا قاليص الله كابز حبريتا زتلعل ناي بركت زبله تقار حسابات دما ودب حوحات تግራይ نشعبي حليفو كهب كم زي يقبا قاليص امالو اب منغ حزب تግራይን ኤርትራን ዝተጀመረ ጽምደው ዋላኳ ዝድገፍ እንትኾነ ነገር ግን ገደብ ከም ዘለዎ ናይ ሻዕብያ ድሕንነት ክሳብ ትግራይ ኣትዮም ገበርቲ ሓደግቲ ክኾኑሉ ዝኽእሉ ዕድል ከዕፀውን ተፀዊዓላ ስለዚ ድማ ድሕንነት ሻዕብያ ጉዳይ ትግራይ ኣትዮም ገበርቲ ሓደግቲ ንምዃን ዝኸድዎ ዘለዉ ርሕቐት ደው ከብሉ ተነጊርዎም ኣላ እዚ ሎሚ ዝቃልሕ ዘሎ ኣብ ልዕሊ ጀነራል ታደሰ ወረደ ካብ ባህለ ትግራይ ዝወፅን ኣዝዩ ነውሪ ዝኾነ ተግባርን ምዃኑ ተዓዚቦም ኣብ ትግራይ ዘሎ ናይ ጸጥታ ኣካል ደው ከብሎ ትጽቢት ይግበር በተመሳሳሊ ዜና ድማ ኣብ ሕጂ ሰዓት ኣብ ጀነራል ታደሰ ወረደ ካብ ስልጣኑ ምስ ወረደ ትግራይ ዝመርሕን ዝቆጻጸርን ሓይሊ ጸጥታ ከም ዝተመስረተ ተሓቢሩ ብሄራዊ መንግስቲ ትግራይ እንተመስረት ዝነበረ ግዚያዊ ምሕዳር ትግራይ ዘዋፍሮም ዝነበረ ናይ ጸጥታ ኣካላት ብሓድሽ ከም ዝተክኡ ተሓቢሩ ኣሎ ስለዚ ድማ ብጀነራል ምግቢ ሃይለ ዝምራሕ ሓድሽ ናይ ጸጥታ ኣካል ተመስሪቱ ናብ ትግራይ ዝኣተወ ኮይኑ ብድሕሪ ጀነራል ታደሰ ወረደ ኣብ ትግራይ ትሕቲ ቁጽጽር ሓድሽቲ ናይ ጸጥታ ኣካላት ከም እትኸውን እንዳተገለጸ ይርከብ ኣብይ ኣሕመድ ወራር ኣብ ልዕሊ ትግራይ ንምክያድ ምድላዋት ዛዚሞን ወተሃደራውን ፖለቲካውን መራሕቲ ትግራይ ናይ ምእሰር ወረቐት ኣውፂኡ ከም ዘሎ ተሓቢሩ علام أدمى مقصلتنا يمعرب تجراي بمول مورار كيران حبرتساب عالم نايوشت قدنا يوم صقبلو بمبالت أورنة تجمر كم زلط حبيرم إذا حقنا مخبار تبهايلهم وزعزبلهم ورقات مسجزاوي محدار والدوار بمتحوار نخفت أمية مدف وسيد الله قبلهم في الفلاتي حبيرم الزبل تجنا وتين وزلا مسحر حدث وحفتن زخدعو تهدراون عبالاتن بمتحبار كم زخانان بشم رفرام حوحات مفراس كم زخانان اتسترخب حبريتا وسيخو قاليز علام وتهدرو مرحتي معرقان كأنتت أبادي سابا زلا بمنجستي زتوحابو مريتي خون أبانك زلا ومجنزب مقاد كم زرخبهم اتزرخونا يحبريتا يرد مسار ورقات زوات علام بوليتيكا مرحتي قدامي دكتور دبرزين قبر ميكائيل قال عيفت لورقة قبر زغافير سالساي جيتاچو أصفا راعي دكتور عديس عالم باليما حمشاي دكتور أبراهام تخستا شارشاي أماني إلا أصفا انتخانو لعلوت وتهدرو مرحت جرما جنرال ود انبيتي جنرال مقبيها إلى جنرال مديد زمساسولو كم زخانو تفليتو علام أركز كبرات تخطاتلتنا زيناتات زعلت زيامي مسلو نيرام أو قداي تجراي إيرتران إثيوبيان كم أول هلوي معبالتات قرن أفريقيا بزملكات تقص معبالتات نخبص حكم حدش زخونكم سابسكرايب مقباري ترسعو شير لايك بمقبار ون كتتبابعنا بخبرنا عدم حدش زينا انطلق او نوتيفيكيشن نخبص حكم ون اتانا يدول ملكت كليك مقباري ترسعو سلام